وين ساكن، ما كاش ولا terrain كي وين ساكن كاع. رانا في حي جاي قريب المركز تاع برج البحري، لكن شوفوا الحي هذا راه تقريبا مغلوق من كل جهة. السكان هادو داروا قسموا الحي داروا شغل ملكية خاصة. إذن هذا الحي تابع لمدينة برج البحري. زيد نروح نشوف حي واحد آخر. شوف حي واحد آخر هنا قريب. هذا هنايا قيد الإشغال، مازال ما انتهتش الإشغال فيه. شوف بلي الحي هذا مازال فيه إشغال. حي كبير ما شاء الله، فيه مازال ما سكنوش. هذا حي جديد، هذا حي جديد. شوفوا الأشغال مازال فيه. إذن هذه هي. يعني راه نسبة إنجاز متقدمة، مبقالوش بزاف. هذا راه مبقاش بزاف. وشوفوا أحياء أخرى كاين في كل مكان، شوفوا الأحياء راهي في كل مكان. شوفوا أحياء سكنية في كل مكان. وهنا الطريق، راه هنا الطريق راه. قيد الاشغال، يجيب ربي راه مغلوق. مغلوق الطريق. يعني بالراس. نعاود نرجع للحي. هي تاع هذه بلدية المرسى، مرسى voilà، هذه هي بلدية المرسى. رانا في بلدية المرسى، إذن عندنا زوج أحياء بلدية المرسى. عندنا الحي القديم على اليمين، الحي الجديد. شوفوا الأحياء هنايا. ما شاء الله. غير على جال الشرف ديالو يتحاسب. على جال الشرف. حوايج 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 حوايج.